انا عملت المحضر، والكومنتس اكدت لي ان في ناس كتير قوي فاكره ان التحرش لسه جسديا بس. فلو انت في حد اتعدى عليكي باي طريقه ديجيتالي وفاكره ان انت ما تقدريش حقك، لا انت تقدري تاخدي حقك، ده بينطبق تحت بند التحرش. بروسس المحضر اللي انا مشيت فيها كانت بالنسبه لي الحمد لله كانت سهله جدا في مديريه امن القاهره اللي في التجمع اللي قدام الرحاب. دخلت، طلبوا مني الاول بطاقه، بعدين دخلوني سالوني عن اللي حصل، فتحت لهم الموبايل، بعديها فتحوا الواتساب بتاعي انا عندهم، خدوا كوبي من كل التشاتس، خدوا كل الافيدنس اللي عندي، واتاكدوا ان كل الحاجات اللي احنا حطيناها في المحضر مظبوطه، مضيت عليه بس كده الموضوع خلص. هما الدور بتاعهم بقى هو اللي هيشوفوا هما هيعملوا فيه ايه، ان هما يجيبوه، ان هما يحكموا عليه بايه. كل الحاجات دي انا لسه ما عنديش ليها اي ابديتس، بس انا متاكده منه ان زي ما انا حقي جالي مره قبل كده فهو اكيد هيجي مره تانية. انا بس عايزه اقول لكم ما تخافيش، انت مش لوحدك، انت مش انت الوحيده اللي حد اتحرش بيها، احنا كتير قوي، احنا دي حاجه موجوده للاسف. اي حد ممكن يتحرش بيكي، مش لازم يكون حد سواق وانت راكبه معاه، ممكن يكون حد زميلك، للاسف ممكن يكون مديرك، ممكن اي حد في الحياه يتحرش باي حد، عشان ده للاسف مرض. مفيش اي حاجه تخليكي تسكتي، بالعكس انت لما بتسكتي بتخلي الناس تعمل ده اكتر. اكيد انا مش اول واحده اركب معاه، اكيد هو كل يوم كان بياخد ريكوست قد كده، والمفاجاه ان هو كمان بيشتغل في مدرسه، فانت متخيله كل الحاجات دي، وكان المفروض ان انا اسكت.